بخير، كيفكم دايرين؟ راكم غايه لاباس عليكم وانتم تشوفوا فيديو تاع اليوم. راني نايضه بلا ما نوريكم وجهي باسكو هدا وين راني نايضه. غادي نبدا نهاري الاول معاكم. دونك كما راكم تشوفوا لا شامبر كي راهي دايره. غادي نخملها، غادي نوريكم دوره نخملها ومن بعد هيك ندخل ندوش ومن بعد هيك نماكي ونتلاقاو. شوفوا الشامبر كي راهي دايره، راهي مخلطه. غادي نحلو التواقي منه من بعد ندخلو ندوشو. كيما راكم تشوفوا خملت لا شامبر فيت كلش جبدتو ودروك غادي ندخلو ندوش. وعندي كسوه مسخه غادي نحطها اكوتي باه كي نجي في الليل نخملها. فوالا راني خرجت هنايا، راني في ريستورون ولا برجر حدا لوطيل اللي راني فيه. غادي نديكم معايا تحويسه خفيفه اليوم وحدي، خايفه غادي نكمل الخدمه على الوحده. غادي نعاودو نخرجو في رحبه ولا المهم غادي نشوفو السيستم كيفاش غادي يكون. برجر تاع مهبل. انا طلعت الفوق باسكو قالوا لي طلعي وهبل فوالا راني في ريستورون شادو مونديت. الكولا ما شبهش بزاف في خاطر قلبي ما يطلعش منها. برجر تاع مهبل حياتي. نكمل برجر ولا حاجه نشريها حتى ثاني والله مش مشبه بزاف، سموه كيتشيك برجر صدق البرجر الحقيقي. المهم البنات راني وصلت، راني في لاشومبر. رحت عند تايفون لوفيس بصح خداه وعنده بعض الناس معاه. المهم قعدت نص ساعه قال لي قارعي لي نهودو في رحبه ونخرجوا في رحبه وندورو في رحبه. سي بوغ سا رجعت للشامبر نقارع له. قعدي معنا باه نروحوا جوله جميله جدا نتلاهاو في رحبه. باي باي البنات. جيت مع تايفون بلاصه كافي كيما هكا تهبل. عجبني السيستم تاعها. نوريكم تايفون. عاود خرجت، راني باغيه نشري صوالح تاع بحر باسكو كنا رايحين للبحر من بعد. كاين لي بوركين يهبلوا لهنايا. ان شاء الله باش نخير. عودوا معايا غادي نديكم دوره وتشوفوا معايا. سأقيس الألبسة الآن اللي اختاريتها ونقول لكم بعد كي نروح للدار نوريكم كاع شريت. ما نوريكمش ضروري البنات. لي بونطالون يهبلوا ميم لي شوميز. ما عرفتش غادي نشري باسكو بزاف شكيل وبزاف صوالح. Bak. اليوروب هادي طويله ثاني خصني غير لي كتات تاعهم وصافي. زين تبي انصومبل تاع المتحجبات هذا وينه. غادي نكيسو نوريكم كي يخرج عليه. مايونيز كاتشاب يو توست شوكو توست انا جيت راني في ريسبسيون تاع لوتيل. راني باين نموت. شوفوا كيف ما قديتش والله العظيم. ما زدتش طولت بزاف. جبت طاكسي وصلني حتى عند لوتيل. هاني قررت لكم يجي بالك نروح للسبيطار باسكو مضراره بزاف. البنات انا وليت لكم راه الليل عندنا. رانا في ريستورون برا انا وتايفون. هبلتو مسكين. تخيلوا شي كنا رحت للدار قلبي هكا طلع وكلشي. ما دولا خاطري في الكبده بالك من العيد
قعدت نشوف فيها في الفيسبوك عاد ل11 تاع الليل، وكانت في خاطري وما هدرتش قاعده غير هكا لاخر ل11 تاع الليل راني جايباتو بابا. درنا شحال من الاخرى كلشي راه مبلع، درنا شحال من ريستورون كلشي مبلع. ايا لقينا لهنا قلت ناكل كفته ولا ناكل كبده ولا ما ناكلش. هذه هنا تعرفوني متى تعرفوا اسمني بو شوربه كيلا باتشا ني شوربه. قلت له جاي لك كيلا باتشا، يعني هي نورمال واحد اللحم نتاع عباليش وقيله بوزلوف، هي مانيش غالطه ما نعرفش والله ما على بالي. المهم كاين كافي حدانا هنا داك غير منا ونصوتو داخل الكافي. البنات شوفوا الحب اللي راه في وجهي. صحايتكم غاشي راه بزاف شحال تكونوا غايه لاباس عليكم زينوا نهار اليوم صحايتكم. راني انا دروك في لوتيل، فوالا هذا الاوتيل عسكري. اليوم العيد هما راهم عايدين معسكر، انا ما نجمش ندخل في وسطهم. المهم راني رايحه نشري لهم الحلوى، راجلي قال يشري الحلوى باش يعايدهم ورحت معايا. بنات الحلا راهي راقده عندهم، تحس بيه كاع ماشي العيد والله العظيم انقرا خربانهم. لا كاين بلايص مثلا سيرتو هادي بلاصه تحس بيه راكي في الاوروب، هادو كاع دي الاخرين سمحولي وما يبيعوش شراب وكلشي، تحس بيه كاع ماشي مسلمين والله كلشي مبلع. انقرا في هذا الوقت سمي الاذان تسمعي بزاف صوالح بارابور لهنايا. هذه هي تركيا تختلف من بلاصه لاخرى، لا حياة لمن تنادي، كلشي راه مبلع. سي لا بروميير فوا زعما نلقى زعما في تركيا في عيد كلشي مبلع. هي نوع مليحه ماشي مليحه، راهي العشرة كلشي مبلع. سيتادير في رمضان هذا وين نورمالمون في رمضان كلشي مبلع، في رمضان تلقاي كلشي حال لي ريستورون منا. عجب انا تختلف والله تختلف. ما يعطولي نحس روحي وحدي ندور في الشارع. عليكم تشوفوا لي غوب، شوفوا لي غوب بلانش، علي راني اليز حكم التليفون اليز. انفير لقيت حانوت صغير شريت من عنده شوكولا، شي قسمها الميسيو غادي نطلع الفوقه بالخوف باش نوريكم الفوقه، غادي يجمعهم كاع حتى لهنايا. قاعده نصور فيهم تاع راهم قاعدين تحت في باسكو هكا بغيت قلت له دير دوك الصف هكا. ترى المهم صحة عيدكم، غادي نروحو نفطرو كيف صحة عيدكم واش راه تكونوا فوتوه بيان. انا سنا مانيش حاسه بالعيد باسكو ميم با مذبحناش، وهما غادي يذبحوا، هما ذبحوا اون توليكا ذبحوا تحت في العسكريه ماشي في لوطيل لهنايا، غادي يوصلهم اللحم لهنايتو. المهم انا يعني ما غاديش نشوف الكبش ومن نعرف فوالا العسكر هنايا، وعجوزتي ذبحت تما في كيما راهي دروك هي راهي في داري. سي بوغ سا يعني ما سنة العيد ما كان حاله باسكو كل واحد راه في جهه، انا وراجلي في جهه، وغدوه ان شاء الله الا كتب ربي راني مسافره نروحو البحر في رحبه، الا كتب ربي نفوتو يا متشابين 3 جور ولا ونولي. كما عارفين راني اونسيت وكلشي ما لازمنيش بزاف فواياج 3 جور نقعدوها ونولو. كنا دايرين بزاف د الحسابات منا قبل كاع ما نطيح اونسيت، كنت ناويه نجي وكلشي لهنايا، كنا دايرين بروغرام انا وياه باسكو غادي يدي فايكونس تاع العيد وغادي يدي فايكونس واحد اخر فيه 3 جور. هيا قلنا زعما هذاك تاع العيد نروحو للبحر 3 جور هذيك نروحو لبلاصه واحده اخرى. بلات تعرفوا مصنع تاع ماشي مصنع الشوكولا، متحف الشوكولا
كنت باغي نديكم ليه في اسطنبول هنا، مي دوماج راني مريضه وكلشي، راه بعيد بزاف منايا، فواياج ما يليقليش بزاف، راني مفواياجيه ديجا 8 سوايع فوالا، بحر منا ما با ساعه يعني نورمال. بصح الشوكولا تما جو بونس 6 سوايع 7 سوايع كيما قال لي، هو بعيد. قاعد يخطب فيهم دابا العيد. انا قاعده نسمع في التشويعه صاول يعني صدق. شكرا البنات، نروحو نفطرو، هاي العشرة داكو فطرو، من بعد كنجو نخمم شومبرات بالليل، نخمم شومبرات هذا من النية تكون الوحدة ولا نخرجو نديرو دورة، نروحو واحد الكافي شحال نبغيها درت ليها المرة اللي فاتت. فوالا جينا لوفيس تاع التليفون دونك راه خايب قاعد ما تصورينيش، انا نجي نصور فيك، جيت نصور فيك تخدم. عندي مارادونا. من بعد هكا دروك غادي يجيبونا هنايا ناكلو هنايا. ها؟ لان حسن باغي نرقد.